هانتوما كتشوفوا الاخوان، هداكشي اللي قلت سابقا هو مازال كيتعاود. هانتوما كتشوفوا، هاهي بركان تعادلات، هاهي الجيش تعادلات. الخصوم ديالك باقي تيقدموا لك الهدايا، ولكن انت كترفضها، انت مازال كترفض الهدايا. وراه قلتها سابقا الخوت، هادي اسهل بطولة ضيع الوداد، اسهل بطولة ضيع الوداد. لان علاش؟ لان انا بالنسبة لي هاد العام هذا يعني المستويات متقاربة ديال الفراقي، ما كاينش شي فرق كبير الاخوان. انا قلتها من قبل، واحد خونا كتب لي داك النهار، قال لي، كتب لي في التعليق، قال لي راه l'effectif ديال المغرب فاسي واعر، و l'effectif ديال الجيش واعر، و l'effectif ديال بركان واعر. هما كلهم كيتعادلوا، كلهم كيخسروا، كلهم كيتعادلوا، كلهم تيخسروا. انت اللي عيان، الوداد اللي عنده مسؤولين عيانين، عنده مدرب عيان، عنده حاجة وحده اللي عندها واعرة هي الجمهور ديالها. حاجة وحده اللي عند اللي بقات دابا حاليا هي الجمهور، وهو اللي كياكل الدق. الجمهور هو اللي كياكل الدق. شي اللعاب راه كيدوش، كيمشي كيركب في طوموبيلتو، كيزيد كيعيش الحياة. المدرب تا هو كيتخلص، راه عايش الحياة. الرئيس تا هو راه عايش الحياة وصافي. والجمهور راه مسكين هو اللي كياكل الدق، الجمهور هو اللي كياكل الدق. ها نتوما كتشوفوا شوف شحال ديال النقاط ضيعنا. شي اقسم بالله الاخوان، كون كانت عندنا التشكيلة ديال الشامبيونز ليغ اللي دينا بها اخر الشامبيونز ليغ، اقسم بالله دابا حنا راه هاربين على ال deuxième، على الاقل هاربين على ال deuxième بواحد 6 ديال النقاط ولا واحد 8 ديال النقاط. اقسم بالله هذه هي اضعف الايمان. شحال ديال النقاط ضيعنا، شوف شحال ديال النقاط. شي غير الماتشات بحال الماتش مثلا دوك النقاط اللي ضيعنا مع الفراقي ديال اسفل الترتيب، راه غير دوك 6 النقاط. دوك جوج ماتشات اللي خسرتي مع اتحاد يعقوب المنصور ومع الزمامرة، راه غير دوك جوج ماتشات دابا كون ربحتيهم كون راك باقي دابا تتنافس على اللقب. اما دابا صافي، دابا انا نقول لكم من هنا راه رسميا، ما رسم، واخا يقول لي بنادم لا حسابيا باقا ولا، انا نقول لكم رسميا ما بقاش الوداد كتنافس دابا على اللقب هاد العام. باش نجيكم من الاخر، انا رسميا بغيتي نضحكوا عليكم ونكذبوا عليكم، راه نكذبوا عليكم. هي حسابيا راه باقي، ولكن بهاد اللعب هذا، راه بهاد اللعب هذا اللي كنشوفوا بهاد الشيء وهاد المدرب وهاد الشيء، رسميا الوداد ما بقاش منافسه على اللقب هاد العام هذا. وحتى كاس العرش راه ما نحلموش به، راه نقولها لكم راه zéro لقب الخوت، بلا ما تبقاو تحلموا. باش اللي غيتصدم اللهم يتصدم من دابا، اللهم نصدمك من دابا ولا نصدمك من بعد. اللي غيتصدم يتصدم من دابا احسن، راه zéro لقب. وكنت كنا كنتمناو في الفيديوهات السابقة، كنت كنهضر لكم على التأهل للشامبيونز ليغ. لا دابا بلا ما نبقاو شحال، بلا ما نبقاو نحلموا بالشامبيونز ليغ نتأهلوا لها. دابا راه كاس الكاف، وشوف تشوفوا واش غنتأهلوا ليه. ياك كاس الكاف اللي لعبنا العام فيت وما كانش عاجبنا، هاد العام هذا راه محال غنلعبوه، محال غنتأهلوا ليه. باش نقول لكم راه هادشي اللي كان، اللي هادشي، هاد الكره اللي كنتفرجوا فيها، وهاد المستوى اللي ولينا كنتفرجوا فيه، وهاد الحال اللي وصلت ليه الوداد، هادشي راه خطير بزاف الاخوان. راه كندوي على الوداد، راه ما كندويش على فريق عادي. هادشي اللي وصلت ليه الفرقة راه خطير، خطير بزاف. المهم ندخلو نهضروا على الماتش الخوت، ومن بعد نكملوا نشوفوا بعدا التشكيلة. حيت علاش انا ضروري غنلقاو شي كوارث؟ علاش انا ديما كنبدا لكم بالتشكيله؟ حيت ضروري غنلقاو شي كوارث. انا في الفيديو السابق شنو كنت قلت لكم الخوت على الماتش اللي خسرنا مع les FAR؟ قلت لكم كنتمنى نشوف بارت المدافع الهولندي ونشوف حداه مصدق، ما بغيتش نشوف ابو الفتح وما بغيتش نشوف الوافي. اش دار هو؟ هو عاوتاني دخل لينا الوافي ودخل لينا مصدق. انا بغيت نشوف مصدق وبغيت نشوف حداه بارت داك اللاعب الهولندي. حنا نقولوا سيدي صافي، نقولوا انت سيدي ما مقتنعش بداك بارت. ولكن راه ما عندكش دابا، ما عندكش البديل. ها انت دابا هاد شوف الاخوان، انا راه تنشوف التشكيلة تنعرف الوداد واش غتربح ولا غتخسر. ها شوف، كنشوف هاد التشكيلة كنعرف الوداد واش غتربح ولا غتخسر. شتي انا ملي شفت هاد بوشواري هذا كاين، عرفت الوداد غتخسر، بلا ما نهضر على اللعابه الاخرين. انا ثلاثة، عندك ثلاثة في الوداد، ثلاثة في الوداد، الا شفت واحد فيهم بادي الماتش كنعرف الوداد غتخسر. عندك هاد بوشواري، وعندك بن يدر، وعندك لاميرات، هادو ثلاثة بثلاثة. الا شتي واحد فيهم بادي الماتش عرف الوداد غتخسر. غنقولها لكم من الاخر اخوت. غادي حنا عارفين مفيد ما كاينش، غيجي واحد يقول لي وراه ما عنده ما غيلعب، ما عنده ما غيدخل. اي خويا متفق معاك، عارفين حنا مفيد ما كاينش، ولكن انت عندك هنا واحد اللاعب سميتو صلاح مصدق، déjà جربناه في على اليمين وصدق. علاش اخويا ما تدخلش لينا مصدق بلاصة بوشواري؟ ياك دخل لينا مصدق بلاصة بوشواري، وتجيب بارت اللاعب الهولندي وتلعبو بلاصة مصدق. ها هو بارت راه عندك في التشكيلة، ها هو كاين. واش هاد اللاعب هذا ما عرفتش انا هاد اللاعب انا واش اشنو داير في حياته باش ديروا لي كاع هاد الحالة هادي. انا ما بقيتش انا شفت هاد بارت كاع، انا وقت مده هادي ما بقيتش شفت انا هاد بارت هذا. واش هاد البارت هذا شادين عليه شي حاجة ولا ما فهمتش انايا؟ واش هذا علاش هاد الصفقة هادي ملي ما يلعبش؟ علاش السيد جتوه؟ ما فهمتش. الاخر نقولوا تعطب مسكين الله يشافيه، تضرب اللاعب البرازيلي فيريرا، ولكن هذا مالو علاش ما يلعبش؟ انا ما فهمتش اخوتي. ها هو هاد بارت هذا يدخل بلاص مصدق، ومصدق جيبو بلاصة هاد المسالي هادي ديال بوشواري، وها انت بخير. بالنسبة لبوشتا انا ديما تنقولها وتنعاودها، دابا بوشتا علاش خارج؟ الا كان تضرب راه غادي نفهموها، الا كان السيد تضرب راه غنفهموها، ولكن راه كنقولها وكنعاودها، انا راه بوشتا راه تيبقى احسن من داك خالي. انا ما عرفتش علاش هاد الخالي دخلو. ها انت راه هذا هو خالي، هو 28 سنة، شوف ياك هذا 28 سنة، وها انت جاي ولعب في اوروبا. ها انت كان كيلعب في الدوري السلوفيني ومشى لعب في الدوري المولدافي. دابا دخلناكم الله خوتي، واش كاين شي لاعب كويري تيلعب في الدوريات هادو؟ انا شي واحد يجاوبني، واش كاين شي لاعب كويري تيلعب في الدوريات هادو؟ ها انت حتى القيمة السوقية 313، مع انه هو صغار من بوشتا ب4 سنين. بوشتا عنده 32 عام، هذا عنده 28. شو هذا ساوي 313 المليون. وبوشتا اللي ما عاجبناش وكنطلعو عليه وكنضحكو عليه، بوشتا ساوي 515 مليون فايتو. وبوشتا راه جاي غير من شباب محمدي، وداك راه جايبينو زعما من اوروبا. باش تعرفوا لعابات التسيير اخوتي، لعابات التسييري. واش دار بن شريفه؟ هاد السي بن شريفه هذا اللي غادي يحمقنا، خرجو ودخل لينا نبيل خالي. علاش؟ ما عرفتش. الا كان كما قلت، الا كانت تضرب معطوب غادي نفهمها، ولكن الا ما كانش معطوب راه صافي، راه الاخر ديال الاخر اخوتي. انا راه والله قريب يهرب ليا انا مع هاد السيد هذا. اذا ها هو دار غلط مصدق باش يلعبوا على اليمين، دخلوا قلب دفاع وفرض علينا هاد الوافي هذا. وانت تلعب الوافي ودير حداه بارطو وجيب مصدق على اليمين. ما فهمتش انا. ها هو جاب دخل لينا واحد من هاد البراج ديال الفرقة. انا ماشي ضد ولاد المدرسة، انا ماشي ضد ولاد المدرسة، ولكن ولاد المدرسة في البداية ديال العام، يلا كتبدا العام يبدا يولفوا معاك، ماشي تجيبهم ليا انا في ماتشات حاسمة وتجي تدخلهم ليا تحطوا في الشوايه في العافية. الدري راه كتحطو في واحد الضغط، الدري يلاه باقي صغير كتحطو في الضغط، يلاه عنده 18 عام وفي الاخر ديال العام هذا، راه في الاخر ديال الموسم، راه ماتشات حاسمة. ما فهمتش انا هذا بن شريف هذا، والله ما فهمت هذا الشيء. وهاد فاكا راه ما يغمقش عليا بديك الكفرة اخوتي، ما يغمقش عليكم بديك الكفرات، الكفرة ما يغمقش عليا انا بها. باقي انا كنقولها وكنعاودها، هذا ماشي بحجم الوداد، ماشي بحجم الوداد. وهاد البيوت هادي شي واحد غيبدا يقول لي لا حكا ماركا coup franc، الصبار ماركا بيوتا من دارهم وباقي كينجلسوا في الاحتياط. الصبار ماركا بيوتا من احسن بيوتا تماركاو ماركا احسن منه هو هاد البيوت اللي كيماركي الصبار. يعني ما يجيش واحد يقول لي راه ماركا coup franc. هانتوما خوتي انا كنقولها وتنعاودها، هذا راه ما عنده ما يعطي للوداد، وكيخلي الصبار وتيدخل لينا هذا. باكاسو اليوم ما كانش في المستوى ديالو، ما كانش في المستوى ديالو الصراحة. باكاسو اللي موالف تيعطينا ماتشات مزيانين، هاد الماتش كان ناقص. ولكن ملي تيكون عندك، راه كنقولها وكنعاودها، ملي تيكون عندك مدرب فاشل ما تبقاش تلوم شي لعاب. انا نقولها ما تبقاش تلوم شي لعاب، لان باكاسو مدخل ليه واحد برهوش 11 بغيتي يعطيك، اول مرة تيلعب مدخلو للشوايه direct، اش بغيتي يعطيك؟ ومدخل حداه فاكا، اش بغيتي شي باكاسو مع هاد ال milieu هذا اللي كنشوفو دابا ما عندو ما يعطيك. انا ما غاديش نلومو صراحة. النوري علاش خرجت؟ يلا مدخل ليا داك كوليبالي علاش؟ النوري واخا يكون ناقص، واخا يكون ناقص يكون طافي، راه في واحد اللقطة يقدر يدير لك الفارق، يقدر على لقطة وحده يدير لك الفارق، يجيب لك بيلانتي ولا يماركيك شي بيت ولا شي ضربه راسية ولا شي حاجة. المهم شي الهنوري تيبقى احسن لاعب عندك في الهجوم، علاش غتخرجو؟ ما فهمتش انا. الرايحي تا هو راه دويت عليه، الرايحي تا هو خصو يجلس. يلا بانياغوا ماتش شحال من ماتش ما لعبش، ها هو جا دخل عاوتاني في هذا الماتش. انا خوتي انا ما غاديش نلوم هاد بانياغوا تا هو ولا، لانه تا هو السيد شحال هو غايب. انا واحد الحاجة اللي بغيت نفهم اخوتي، وواحد الحاجة غتتفقوا معايا عليها، راه شوفوا انا راه ما كنحملش المدرب اللي كل ماتش داخل بالتشكيله، وهادي راه ما كايناش في القانون ديال الكره، في الاعراف ديال الكره. راه الاستقرار راه هي راه الفرقة تتبغي الاستقرار، اللي ما عندكش الاستقرار في التشكيل راه عمرك ما غدير شي حاجة. ما حدك انت كل ماتش كتدخل تشكيله، اذا انت ما تيقش في اللعابه ديالك وباقي وما تيقش في راسك. هادشي علاش قلت لكم سابقا الخوت، هاد بن شريفه هذا اللي جابو راه دعينا الله، مدرب ماشي بحجم الوداد، مع احتراماتنا للتاريخ ديالو كان لاعب سابق في الفريق، ولكن انا كندوي عليه كمدرب راه مدرب فاشل الصراحة، والسجل ديالو راه ما كيشفعش ليه انه يدرب الوداد اخوتي. السيد ما عنده القاب، ما عنده حتى شي حاجة في التاريخ التدريبي ديالو بكل صراحة. بيار انا واحد الحاجة عاوتاني اللي ما فهمتهاش، ها هو نعيم بيار كان خرج ماتش نقي ضد الجيش، خرج ماتش واخا خسرنا في الماتش ديال الجيش، ولكن الوداد كانت دارت ماتش مزيان، وبيار كان دار تقريبا احسن ماتش عنده في هذا الموسم هذا. يعني اللاعب ملي بدا كيبان وبدا كيعطي عاود جلسوا في الاحتياط. دابا واش هذا واش هذا المدرب ما يهربوش اخوتي؟ اللاعب ملي يلاه بدا كيعطيك وعطاك احسن ماتش ديالو في الموسم، جيتي الماتش اللي موراه جلستيه. اش كنقول لكم اخوتي؟ انا راه عييت. علاش كنقول لكم انا راه عييت؟ وهاد السيد راه مرضني هنا. في اوروبا اللاعب كيبان فيه شوية ديال الضوء، الماتش اللي موراه كيدخلوه. اش كنقول لكم انا راه فرق كبير بين التدريب ديال اوروبا وبين اللعابه ديال اوروبا وبين العقلية ديال اوروبا وبين الاحتراف وبين الهواية. عندناش كره خوتي حنا في هاد البلاد هادي الصراحة. هو اللاعب ملي يلا بدا كيعطيك اشارات قوية، جيتي الماتش اللي موراه جلستيه. ياك انا بيا راه ما كانش عندي معاه، ما كنتش كنحملو، ولكن كندويو حنا في الحق. دار ماتش واعر مع ضد الجيش، دار احسن ماتش ليه هاد الموسم هذا. جيتي انت الماتش اللي موراه جلستيه، صافي عاوتاني قتلتيه. علاش كنهضروا خوتي وتنبقاو نهضروا وتنبقاو نهضروا؟ وتا في الاخر عاد ندخلو. دابا دخلنا عليكم بالله خوتي، بالله عليكم. دابا والد ناسي جلس في بونتوش، انت ما عندك زياش، ما عندك شحال من لاعب معطوب عندك، ووالد ناسي اللي هو احسن لاعب كان من بعد زياش، كان احسن لاعب في الفرقة. من بعد زياش كتجي تتجلسو. واش دخلوا لنا ديما حنا في ال deuxième mi-temps؟ ما فهمتش اخوتي انايا، والله ما فهمت. دابا لعاب بهاد السرعة وبهاد ال qualité وتجي تجلسو انت في الاحتياط. علاش كنقول لكم اخوتي راه مدرب راه ماشي بحجم الفرقة وما عندوش الثقة في راسو وما عندوش الثقة حتى في اللعابه ديالو. هاد كوليبالي هذا انت ما عارف ما حتى المعلومات ديالو ما كايناش، ما عرفنا حتى منين جا. لا عارفينو حنا غير من مالي، هادشي اللي عرفنا عليه. شحال العمر ديالو، الفرقة اللي كان فيها، كان كيلعب فيها من قبل، ما عرفناش والو. نتوما كتشوفوا باش عرف بانه ولا راه حتى l'application ما معترفاش به. و l'application عباد الله، l'application ما معترفاش باللعاب، كيفاش غنعترفوا به حنايا؟ باين مسالي من الطيارة، مدخلوه بلاصة النوري. هاد نبيل خالي راه دوينا عليه. وليد الصبار ما فهمتش اخوتي انا اش بينو وبين هاد وليد الصبار، ما فهمتش. وليد الصبار اللي خصو يبدا به اساسي بلاصة داك فاكا، تيدخل لينا فاكا وتيخلي الصبار، مع ان كما قلت الاهداف اللي ماركا الصبار فين يبانو مع دوك الاهداف اللي ماركا فاكا. وانتم الماتش جاي غادي تلقاو مدخل لينا فاكا دابا، حيت ضرب هذيك ال coup franc صافي غيردو لينا هو ميسي. الماتش جاي غتلقى اساسي عاوتاني وغتلقى الصبار في الاحتياط. دابا دخلناكم بالله خوتي، راه نتوما كتفرجوا في الكورة وكتفهموا الكورة. دابا واش هذاك فاكا احسن من الصبار؟ وا عباد الله، وا عباد الله، راه والله تعينا بالله. المهم هادشي اللي عطا الله خوتي، كما قلت في الفيديو السابق، في الاخر ديال الفيديو السابق، الله يدير شي تاويل، الله يدير شي تاويل. دابا راه ما بقى عندك ما غتنقد، صافي ما بقى عندك ما غتنقد. دابا الموسم دابا راه في النهاية ديالو. ها انت دابا انت في المركز الخامس، هاي انت دابا في المركز الخامس صافي. هاد المركز الرابع المؤهل لكاس الكاف، ها هو دابا راه في خطر، وماشي في خطر، انا تنقول واحد 90% مشى ليك. لان الراجا احسن منا دابا حاليا، نهضروا بصراحة احسن منا، واخا حتى هي راه ناقصه، راه ناقصه الراجا حتى هي راه ناقصه، ولكن كتبقى احسن منا. نهضروا بصراحة خوتي، يعني واحد 90% راه المركز الرابع مشى على الاقل. بعدا الراجا راه البارحة ربحات شكون؟ ربحات الزمامره اللي ما قدرتيش انت تربحها. ونهضروا في الواقع، يعني واحد 90% راه مشى لك المركز الرابع. ها انتم كتشوفوا خوتي، والجوله 25، يعني بقاو لك 5 الماتشات، يعني صافي ما بقى عندك والو هاد العام. كما قلت لك، الا وقعت شي معجزه وديتي المركز الرابع وصافي، هادشي اللي كاين. ما غنقولوا زعما المسؤولين ينقدوا الفرقة ولا شي حاجة، ما بقى لك ما تنقد دابا صافي. دابا هذا كمل به العام هذا، عندك ما دير. غتبقى فيه هذاك الجمهور، اقسم بالله اللي كيبقى فيه هذاك الجمهور. دابا نسينو شي معجزه ولا شي حاجة ولا. المهم الموسم راه صفري، حنا دابا كنهضروا على المركز الرابع، الا كانت شي معجزه ولا شي حاجة ولا صافي. هادشي اللي كاين اخوتي، هادشي اللي كاين. المهم هادشي اللي كاين اخوت، عطيوني الراي ديالكم. شكرا للمتابعة، الله يعاونكم.